عندكم مشكلة أو شيء إذا أخذنا صور؟ Das ist der Friseursalon. Du kannst ein paar... Darf ich? Ja. Hey, shukran. Verkaufen Sie die Ziegelsteine? Ja, genau. Und Sie bringen es den Leuten nach Hause. معي مصور اجنبي جاي بشوف المنطقه رايكم هاي السلطه هون احنا السلطه هون سلم سلاحك معنا تصريح افتح لي الباص معنا تصريح مين اعطاك تصريح انا ما اعطيتك تصريح الوضع احنا السلطه هون طلعوا الباص طلعوا الباص طلعوا الباص بدون تصريح ايه احنا بندخل هون بدون تصريح يلا من هون يلا من هون يلا يلا من هنا طلعوا الباص امشي معي اوكي يلا امشي بدون صوت مش فاهم لوسس ايش كان شو يلا اطلع اطلع يلا اطلع